السلام عليكم ورحمة الله خاوتي خواتاتي، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا ملاح وفي صحة جيدة. خاوتنا العزاز، راح تشوفوا معايا هذا الفيديو نتاع هذا الانسان اللي خرج لينا فيديو مورا الضجة اللي صارت مؤخرا، كامل تكونوا تفرجتوها في مواقع التواصل الاجتماعي، للافارقة اللي كانوا يخدموا في الاديان دو الاديان العزل اثنين اللي كانوا يخدموا فيهم الافارقة، والناس كامل ما فهموش واش ديك الضجة واللي كانوا دايرينها الافارقة تما والطبال، والمهم والنش اللي كانوا دايرينه تما. السبب هو السبب بعد ما بحثت الناس واكتشفت واش هو السبب، ان من الافارقة كانوا يبنوا هاجو العدل اثنين، هاجو كانوا يبنوا من الافارقة، ومن بعد ما حبوش يخلصوهم. كي ما حبوش يخلصوهم داروا لهم دوك العفايس هادوك وديك الضجة اللي داروها هنايا في هاد الرحمانيه، ولا ما على باليش واش يقولوا لها هاد الحومه هادي. المهم من بعد ما جات الدرك الوطني وكلش وصاقوهم دوك الافارقة، مش عارف خلصوهم ولا ما خلصوهم، ان شاء الله برك يكونوا خلصوهم. من بعد ما صاقوهم السيد حبيبنا هذا من الحومه هادي دار لنا فيديو وقال لك ارواح تشوف واش راه صاري هنايا بعد طرد الافارقة. صافي كي تطردوا الافارقة من داك المكان ارواح تشوف ال chantier حبس، واحد ما فيه لا دخول لا خروج، ما كان لا عمال، ما كانش اللي يخدم. قال لك تخدم عند الشينوي ب 250 وتزيد تخدم عند مانيش عارف واش ب 300 الف للنهار، ما كانش اللي يخدم. الجزائريين ما كانش اللي يخدم بعد طرد الافارقة. صافي ال chantier حبس، ما كان لا دخول لا خروج. خاوتنا العزاز، قبل ما تفرجوا معايا هذا الفيديو ما تنساوش تشتركوا في هذه القناة الجديدة، parce que القناة الاولى راه حبسها اليوتيوب لي 3 شهور. اما ما عليكم غير ديروا j'aime وتبارطاجوا هذا الفيديو وتفرجوا معايا في القناة الجديدة هذه. ما عليكم لا تشتركوا فيها، راح كامل الاخبار كامل واش يصرى راح يولي كامل يتبارطاجي في هذه القناة هذه. والقناة الاولى حتى 3 شهور في جانفي في فيفري نعاودو نولوا لها خاوتي العزاز. والناس اللي جاونا من القناة الاولى راهم يعرفوا ال concept نتاع القناة، واش رانا نحطوا فيها واش نشروا فيها كما الاولى. بعدا ما عليكم غير تشتركوا. وخاوتنا عزاز، حاجة ثانية بغيت نقول لكم بلي الفيديو راح نبداو نحبسوه، صافي تفرجوا مقطع من الفيديو نحبسو نهضروا، تعاودوا تفرجوا المقطع الثاني، لانه اليوتيوب راه متالبنا. من بعد ما نلحقوا القدر من المشتركين 1000 مشترك، من بعدها راح نولوا نحطوا الفيديو كيما راه بلا تقطاع بلا ما نوقفوه، وما عليكم غير تصبروا معنا خاوتنا عزاز. ايا تفرجوا معايا الفيديو. السلام عليكم، انا في الرحمانيه، هاي السكنة تاع الرحمانيه، شكون يكملها؟ يا روحوا يا العرب، روحوا تحوسوا على خدمة، كاين خدمة. انا نحوسوا اللي يغرسوا الشجر، اللي يخدموا القدرو، اللي يخدموا الطريق، اللي يكملوا الباطيمات في الطرق طريطوار، يحوسوا الافارقة يروحوا. كما راكم تسمعوا حبيبنا هذا واش راه يقول، قال لك حبسوا الافارقة يروحوا يا العرب تخدموا، وين راكم يا العرب؟ يلا وتخدموا، الخدمة راهي كاينه، خاصهم اللي يخدم لهم الطرقات، خاصهم اللي يغرسوا الشجر، خاصهم اللي يكملوا الباطيمات، ما كانش ال chantier حابس. على بها الافارقة على بالك شوف هما صح ناس عدوانيين شوية، كما تخلصهمش ولا تخرب فيهم عدوانيين شوية، بصح في وقت الخدمة يخدموا خويا عز ويخدموا. انا نقول لك من عندي يخدم خير من صاحب البلاد، برك هو يبغي دراهمو، كي تعطيه دراهمو شوف يخدم عندك وتخلصو تسلكو وتمدلو دراهمو في البلاص ما تلقى معاه حتى مشكل. بصح كي تبدا تمسخر به في الدراهم وما تمدلوش الدراهم، ça dépend واش يدير لك. الافارقة هادو صح جايين عدوانيين شوية، بصح حنايا ماذا بينا البلاد تبنى بولاد بلادها، ماشي تبنى بالبرانيين. جيب ليا شينوي انا يشد ليا مشروع كيما هذا، زيد جيب ليا الخدامة العمال افارقه، وين شتا هادي خويا عزيز؟ البلاد يطلعوها ولاد بلادها، ما كانش كيفاش هادي. روحوا تخدموا راهي خالية الربا، روحوا الخدمة هنا رانا نحوسوا عليكم 250 الف للنهار، 250 الف للنهار. تخدم عند التركي 220 الف، عند الشينوي 250 الف. هيا كيما راكم تسمعوا، شوف على بالك لاجو ادلة باش يبينوا لك باللي الجزائر ماهيش حابة تطلع، ماهيش حابة تافونسي. كيفاش تخدم عند التركي ب 120 وتخدم عند الشينوي ب 250 للنهار؟ هادي وين شتا خويا عزيز؟ على البلاد ما فيهاش مقاولين، ما كانش مقاولين اللي يشدوا مشاريع في البلاد، ما كانش والله غير تحير على بالك، اقسم بالله غير تحير. كيفاش انت جايب لي مقاولين من الخارج باش يشدوا لك مشروع؟ الخدامة افارقه، ما فهمناش حنايا. ومن بعدين يقولوا لك ولد البلاد ما يخدم، كيفاش ما يخدمش انت؟ على ما مديتش مشروع واحد صاحب البلاد، ومن بعدين تجي تقول لي انا وين راكم يا العرب؟ وما صح حنا فينا défaut تاعنا ما خدموش. اللي الجزائري اللي يخدم يروح يخدم في الخارج، اما لا في بلادو يقعد يتمسك. اروح تخدم doubler سوايع تصور 320 الف. سبحان الله بحمده، ال chantier راه فارغ. حاوستونا الافارقة، شكون راح يخدم يا خاوتي؟ لا اله الا محمد رسول الله. l'AADL deux مازال ما دشناهاش، نحوسوا على l'AADL 3. l'AADL deux مازال ما خلاصتش، كيفاش تحوسوا تهضروا على l'AADL 3؟ هاي l'AADL deux في الرحمانيه مازال ما خلاصتش، في مفتاح مازال ما خلاصتش. هيا كيما راكم تشوفوا، حنا دركا ما عرفناش est-ce que ال défaut وين درك هاجا، وال défaut وين راه محصلو. حبيبنا هذا الله يصور قال لك باللي العرب نتاعنا هادو ما حبوش يخدموا بعد ما حوسوا الافارقة، هما صح داروا défaut. وهادي شوانطه نتاع الجزائر هادي partout، مش غير هنايا في هاد العدل هادي، ان كي كان مقاول كيف كان عنده الدراهم ما عندوش، انه ما يخلص الخدامة، toujours يتمسخروا بالخدامه، ما عنديش ما عنديش. انت خويا ما عندكش الدراهم علاش تخدم؟ والجزائري هذا واش يحب، يبغي كي يكمل يدي دراهمو. على بها تشوف الشباب كامل مريح تحت الحيوط، ما كاش اللي يخدم. وهي partout جاية كيما هاك، انت ولد بلادك ما يخدمش في بلادو، يروح يخدم في اسبانيا، يروح لفرنسا، يخرج منها تما، يقبل بكلش، يقبل بالدل، يقبل بالدراهم، ما كانش كلشي يقبل به. بصح في بلادو راهي خالصة خالصه، خدم واكل شارب، ما خدمش ما خدمش واكل شارب، غير كيف كيف. على بالك تلقاه ما يتقلش منها، يبغي دراهم ويبغي تعطيه سومه مليحة في ال chantier، يبغي بزاف شروط غير باش يخدم عندك، باش يخدم في بلادو برك. بصح كي يخرجوا يروحوا يريسكوا بحياتهم، يحرق، يروح لبلاد تانية، يشبع فيها دل، يشبع فيها هضره، يشبع كلش، وتلقاه ساكت، تلقاه ضارب silence ويخدم، ما كانش اللي يخرب فيه كاع. بصح كي يجي لك لبلادو يبدا يتعنست. فرغايه مازال ما خلاصتش، هاي في بومرداس مازال ما خلاصتش، هاي في الكاريتوس كاينه. سبحان الله بحمده، يروحوا تخدموا ولا غير خليتو لنا ال chantier فارغ. سبحان الله، تحوسوا على الافارقة، انا حاوزنا الافارقة، حاوزناهم خلاص، ها من تحت مساكن يستناو في دراهمهم برك. ها نصورهم تاع 100 mille، ها من تحت يستناو في دراهمهم. كما سمعتوا في اخر الفيديو، بالك هذا وين بديت نفهم باللي حبيبنا هذا اللي راه يهضر هذا ما راهش واحد من الحومه هذا. انا شكيت هذا خدام هنا بالك، المهم شاف chantier ولا ما على باليش، قال لك حبيتونا نحوزوا الافارقة رانا حوزناهم. علاش تحوزهم انت يرحم باباك؟ علاش حوزتهم الافارقة؟ بناو ال chantier من طوبة من الساس حتى الفوق. حنا رانا نشوفوا درك العمارات كاملين راهم كاملين ما خصهم والو، علاش سقتهم انت؟ علاش؟ وقال لك راهم مريحين تحت يتسناو في دراهم. هذه الجزائر، هذه هي toujours كي تخدم راك تسال خويا العزيز. شوف راك باغي باش تخلص كاش عند تخدم عند الدولة لازم و l'assurance وكلش وهكا، وفيها شوية عراقيل. بصح باش تخدم شوف toujours مطفرة غير في هذا صاحب ال chantier، هذا اللي يخدم ال chantier هذا toujours مطفرة فيه، اللي يخدم لك العفايس هادو les assurances لا والو، يقعد يتمسخروا به. المقابل عنده الدراهم جاي درامو وما يمدش لك درامك في البلاص. والافارقه انا نتحي لهم dédicace للافارقه على ال geste اللي داروها، وكان جيت كيف انا نريبها العمارة complet باش كي تولوا تخلصوا خدامه عاد ولاو هضروا قولوا لي، قولوا باللي الناس البلاد ما يخدموش. كي تولوا تخلصوهم تمدوا لهم دراهم في البلاص عاد هضر. خاوتنا عزاز، ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، ما تنساوش تبارطاجيو مع خاوتكم بلي j'aime، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد.